فا فا فا. جود حبيبي لا تشخبط على الدفتر. ما بدي. جود ما بدي. اسمع الكلمة. ما بدي. ما بيصير هيك، لازم تسمع الكلمة. ما دخل. شلون ما دخلني؟ ليش هيك عم تحكي انت؟ استنى لفرجيك. يا جود تعال هون، لك عم بقول لك تعال هون، تعال هون. شو قلت انت؟ شو كنت عم تقلي؟ انا ما دخلني؟ انا ما دخلني؟ اه؟ تعال تعال معي، رح فرجيك شو انت. تعال هون، فوت لجوا، فوت لجوا، فوت لجوا، خلص. افتح الباب، الله يوفقك تيتي، مشان الله يا تيتي، امانه امانه يا تيتي افتح الباب. هيك ترد جوابات. الله يوفقك. قليل تربية انت. يا تيتي افتح الباب، الله يوفقك يا تيتي، امانه. ماما حرام، افتحي له اختي. هذا مو ولد سماح، هذا شيطان، قرد، مو طبيعي. طب ما يقوم يأذي حاله. تيتي الله يوفقك. لك يا حبيباتي انا ربيت 3 اولاد، 3 اولاد ما في احسن من هيك، ولولا الشدة معهم ما كانوا طلعوا هيك. يا تيتي افتح الباب، الله يوفقك يا تيتي، امانه. بعدين انا بخاف اسكت له يقوم ينزع ترباية نور، شبكن يا بنات. يا تيتي افتح. مرحبا، وينه جود؟ شو فيه؟ جميع حلقات هذا المسلسل متوفرة على وياك مجانا وبجودة عالية.